بالعقل بنتي، ما تجريش. هكذا يا بنتي لازم تكوني طفله مرتبه ورزينه. حنينه. حطي ال vélo تاع خوك ودخلي للدار. بوه ما تصوتيش. عس اختك. نقصي من صوتك. وشنو هالضحكه؟ هادي ماشي ضحكه بناتنا. ترتبي كيما كاع البنات وحكمي سبعك. الراجل ما فيش العيب. المراة حاشاك. واش كنت ديري في هذيك البلاصة؟ عمامك شافوك وراهم يتحلفوا فيك، اليوم يذبحوك. Sport هبلتي، بلاصتك في الكوزينة. مسكين خوك، اعطيله شوية دراهم يعاون روحو. ايه ولا تضرب يدها على الطابله و demander في حقها. ديك الجادور. وقيله تحلو عينيك، وليتي تفهمي بزاف. هبطي عينيك. بس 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 بس. واش مامي؟ قيمينا. نهضر معاك رواحي، نهضر معاك. نحبك، نتزوجو، بصح تحبسي لي القراية وال va-et-vient تاع الجامعة. الزربي حطي لراجلك القهوة. قومي بعجوزتك. هكذا يحدوا القمجه. لا لا، هاد الحوايج يتغسلوا باليد، ولا الشهادة مازال ما طابش. تبسمي، نوضي، حطي، اجري، مسحي، ارفدي، اصبري كي بالعقل. سقمي روحك لراجلك. شنو هاد المكياج؟ استري روحك. المراة الفحله تخدم في الدار وبرا وما تقولش اح. دوري ولي نغمي. مليح هكذا نحبك. روحي روحي. ضربها تكون كش ما دارت. معليش ضربي النح. بصح انتي تاني نقصي من روحك شوية. زاد ضربها. سمعنا العياط، عطاها طريحه تاع كلاب. هي تاني ماشي حمد ربي، ما خصها والو معاه. هي ماشي هو، هي سحراتو. تستاهل، جابتها لروحها. زاد ضربها هاد المرة بزاف. المغبونه البارح سمعناها ترغي، تقول واحد كان يذبح فيها. ما تقدرش تدخل روحك، بالك باباها، بالك خوها، ولا راجلها، مولا بيتها، تاج راسها. واش راح تقول؟ اغتصبوها. هي تاني شتيها كيفاش كانت لابسه، جابتها لروحها. ايه واش داها لتما؟ قتلوها، حرقوها، لقيناها مرمية. اللي تشد دارها حاجة ما تسرالها. لو كان جات بنت فاميليا نترحم عليها. بصح شوفها كيفاش دايرة، شت تصويرتها باينة تجيب العار. هادي نترحم عليها. شوف فيها، شوف فيها مليح.